كل ما فضت عيوني نجري بالحرب أمدنا، وكل ما فضت عيوني نجري بالحرب أمدنا، في ضلوعي يسمع اللي من ورا بغداد دن. يوم ابن مدعث لنا سن الوجود الحق سن، وفوادي تسن جود الارض يرعى فيني سن، وفوادي لو تظن يا ابن مدعث ما تظن، تسنها المجدور حب الجور مرميا بعنها، شعلت تنباك من خلجات ما شبه كنه، مير تسنه من عجاج فاح من صدره يكنه، ووجودي واجمله عظم بهمه وحنه، واحده شفت ثلاثه البيض سود مستجنه، شاف من حول الفريد يخشيف لمن مرجهنه، ونور البندق يبا صيده وراغ الخشفه عنها، اطلق اربع عبها اربع تسمع صوت يمنه، وثلها من صابها طلق وطر العقل واتهمه بذبحه مهلله العيد وتجن، اتهمتها الناس مصطفى المقادير اتهمنا، قالوا اخوانا ترى منا ابنك ولا انت منا، يفرق الله بيننا وبينك عسى مالك مظنه، لك ثلاث ايام من الحين ورحل من وطن، عقبها تقتل على راسك مضاربة على سنه، ودع امريته وتو بنت صغيره ما تحنى، توهم اربع شهور في لحمها زود لان رت بخوجه وانقرب جبلها لما تونى، والحمايه من خلافه ارخى وحباله على عنها، المطاويش والسبايا من خلافه عمدنا، والمنايا سجد قدام عينه يرتبنا، كل ما عنز على قام طن الراس طنه، قالوا وذنك ذابح امه لعنبونا، لو نحنه ذابح امه لو زبنا عدهن ما زبنا، لعنبو تبوت قام ذابح امه زبنا الجماله ما تجنب في ولد حر تدنا، مير دور غيرنا ونحشر قلبك لا ندله، ونقرب من عندهم سنه على محماس بنا، يمه اهل الغوص عجله الركايب بجهنه، رتب ابو البحر ودموع عينه يذرفنا، فوق خده سنه الندوات بدون مرث انه، ويوم حل الليل شفت السفينه دودلنا، والهبايب ما يخلد محبل ما دودلنا، قام ربان السفينه قال يا ناس امتحنا، قوموا ادعوا ربكم علام ما وسطى على جنه، قال شيخ منهم الا عندي الرجال ينطن، ضحي وباحد عسى الله يجري دين الرجال، وطاحت القرحه اللي ذا بحمه ما تتنى، ثم موقف في ظلمات البحور المستقله، واذبحوا عنه في غبه الموج يتثنى، ثم عرض له من وحوش القرش جردور وصنع عرض جرجر البحر ساقه وصايح واستجن، ابتلى الله كلاها القرش ما يسلم مطنه، وفي ديار من بلاد الهند بين السن والجنه، من فضل ربي عليها اطراف الامواج احذفنه، ومثل ما قبره مسمته من ذبح حمه امعن اتمه ذبح سلطان البلاد المطمئنه، وفي السجون المظلمه خمسة عشر عام قضنا، مع ثلاث ما قضنا الا عقب حاله، قضنا لا اسمع ورقان تغني جر مسحوبه، وغنى وكل مره يسعد غصب يجي تاليه، وانه لا طرت يقول تقوم بالخلايا يرفع عنا دار دولا بدالوب دولا بحزن، وكل ما برق سرى شرق صدق الغيث شنت سند قلبه فوق سد ديور بر شطرن عقب مده جاه من داره يريد مدير مرتع انه، قال انا جيتك بعلم والله انه حرمتك ما تدلها عشر سوات قد مظن، والبنيه معنى سنت تقرا عليك قراع شن عمها عن زربها في وسط بيتها ما تهنى، خادمه نسبانها الثنتين واللي ضيفن، ثم جوزها لابو 70 عام من قصنه، شايب لطب خفوق لا اسمع للقرش رنه، ويوم سمع خروجهم فاضت عيونه وازحرن، والسجله سنه اللي ساكن له في مجنه، قال يا ربعي افزعوا لي مستوى غيظن، وقبر قلبي الدمدم غادي يديكم يظهر انه، قالوا انه وش لنا والله انه ما شحن غير بنتك ولا مثلك ما بقربه قرب جنه، وانتحوا عيون قايدهم جنوب خايلن، وورا سجن عيونه كل نجم خايلن، عقب عامل من مجي ربعه وسن العظ سن عفو الكفار عنه، من عقب سود دهنه، يوم فك وقاد رجله وانطلق خاطره منه، وانفلت يبغى ديار من ورا نجم اشحن النحاس ساقه ما يشوف الا بميته، يوم قنه من عقب 20 عامل في وطن قوم مصنه، ومرد حظه نهار اغرن عيونه ورقدن، فز من نومه عقب عض حنشتاب بسنه، ومن هرس المرحنا شون صغلوعه يطبخ انه وطاح عزي الوحدي سود الاذاعي طيح انه، يوم وفكر ولا فوق عندكم يبرق انه، وشاف بيتك انتهى اللي جايه بها بينهن، قال يا انتم اسمه تذكر روحي صابه اهلنا علم بنتي عن اللي صار ابوها، واستشن اشهد انه ما بحل في الليالي اشهد انه ما حظي خالني، ثم ما به من يقنه ذاك وجده وجد حالي في وطننا من عطنا من هلو في خدرها بيطلها نادي يحتمل وسلم.